اهلا وسهلا بيكم في تاني حلقات برنامج المصري لما يشغل عقله. والنهارده بالصدفه يوم راس السنه قابلنا بالصدفه الزميله الاعلاميه شيماء ندى. اهلا بيك يا شيماء. مساء الخير، اهلا بيك. عامله ايه؟ وكل سنه وانت طيبه يا رب، ويعيد عليك الايام بخير يا رب. ميرسي، ربنا يخليك. انا مبسوطه اني قابلتكم، كل سنه وانتم طيبين وبخير. اعذروني بقى، انا يعني بتمشى في السنتر بالصدفه بالترنج فقابلت اصحابنا والاعلاميين الجميله، واهلا بيكم واهلا بضيوفك، وكل سنه وانتم طيبين وبخير يا رب. احنا ده لا هو السؤال الاولاني اول سؤال في الحلقه النهارده، مصر فيها كام محافظه؟ لا بلاش ارقام وكده. لا مصر فيها كام محافظه؟ طيب بلاش مصر فيها كام؟ غششني يا ولاد. طب بلاش مصر فيها كام محافظه عشان دي اعلاميه وزميله. لا طب خليكم بره بعد اذنك. ما ايه ممكن ايه حاجه. طب هنسهلها شويه عليها عشان انت بس زميله. احنا هنسهلها عليكي. اذكري لي 20 محافظه من محافظات مصر. ده طبعا سهل جدا جدا يعني. جيزه، القاهره، اسكندريه، بورسعيد، صعيد، البحر الاحمر، سوهاج، هنا مش حاجات سوهاج كتير 6 وهنا 7 وبعدين منصوره، لا شرقيه، 8 حومديه، جيزه، القاهره قلناهم. ماشي، دقهليه، 9 البحر الاحمر مش دي محافظه؟ قلناها. شرم، غردقه والحاجات دي كلها بتبقى محافظات ولا بتبقى ايه؟ مش محافظات. لا انت مالكش دعوه بقى، ده هي اعلاميه قد الدنيا. دي استاذتنا، ده استاذتنا هنغششها. مين تاني؟ ماني كملي. ممكن ممكن سينا، شمال سينا. ادي 10 غشينا 10. انت عايز ايه تاني؟ كفايه كده. لا كده احنا هنوقف التسجيل يا احمد، هنوقف التسجيل. لا من غير تغشيش عشان ما هي بتحبك. انا ناسيه. هي الناس بتحبك وبتغششك، الناس بتحبك وبتغششك، بس احنا مالنا، احنا بندي هدايا. فلازم احنا البرنامج اسمه لما المصري يشغل عقله، واحنا عاوزين المصريه تشغل عقلها. كفر الشيخ مش دي محافظه؟ 10. ايوه شرم الشيخ برضو محافظه ولا لا؟ ايه تاني؟ لا معلش. ما احنا قلنا الصعيد كامل ولا الصعيد اقول محافظات؟ قولي المحافظات. قنا وسوهاج ومانيا وايه تاني؟ اسيوط، قلناها. مراغه اديله الصعيد قد كده. 11. لا كتير. قولي لي 9 محافظات بعد اذن حضرتك. 9 محافظات. لا انا قايله ولا 20 تقول لي لسه لي 11 بتخم. لا 11 لسه لك 9 محافظات. ممكن نسمع ال9 محافظات ايه من غير اجابه، من غير مساعده من الناس اللي بره. انت لسه قلت كتير، لو عديتهم على الكام دلوقتي وعم من تحت لفوق عشان انا بسهل لك من تحت لفوق. مين تاني؟ اسوان. ماشي ادي 12. ايه تاني؟ الاقصر. 13 هحسبها لك 13. ايه تاني؟ انا بس عشان المفاجاه فناسيه الاماكن. كده 13 لسه لك 7 محافظات، 7 محافظات مصريه. احنا السؤال بيقول اذكر 20 محافظه مصريه. 20 محافظه مصريه، اتفضلي. استنى. طب ايه تاني؟ اسماعيليه 14. بني سويف 15. ايه تاني؟ استنى. مش عاوزين مساعده من بره. قلنا بورسعيد؟ لا مش عاوزين مساعده من بره. الاستاذه شيماء اعلاميه كبيره، يعني دي اعلاميه، يعني اكيد مثقفه. يلا بنسى بس. كملي. ايه تاني؟ بورسعيد 14 لسه لك 6 محافظات. ايه تاني غير دمياط؟ تمام. شنو يا ولاد؟ تمام كده 15. سيبك انت من الكلام ده. المنوفيه حبايبنا كتير في المنوفيه، يلا المنوفيه. طب هات الناس دي بقى كده يا احمد، هات الناس دي بقى، هات الناس دي كده، هاتها. لا الناس اللي هناك، هات الناس اللي هناك دول اللي بيغششوها دول. طيب لسه لك 4 محافظات، اتفضلي. ماشي. قلنا كفر قلنا الشيخ. كفر الشيخ بقى خلاص. بنها مش محافظه. ده اهليه. قلنا ده اهليه. هتيجوا بعدها. ممكن قليوبيه. القليوبيه ماشي، يبقى لسه لك 3 محافظات. والله انا قايله اكتر من 3. لسه لك. على فكره بيخم. مش انت قايل اكتر من 30؟ طب استنى عشان تعرف اللي هي مش قايل اكتر من 30. انا هديك المايك وقوليهم قدام الكاميرا كده ان انتوا لا قلتيه. تاني والله ما افتكر. شفتي؟ لا ما في حبه فيهم غش. سيبك من الكلام. اعلاميه من كبار الاعلاميين
مثقفه جدا ولكن ناقصه حته لانها بنسى. لا لا ما تنسيش مثقفه بس ناقصه حته. طيب يلا الثلاث محافظات الباقيين ايه؟ مطروح، سينا، ماشي مطروح ماشي غردقه. لسه لك ثلاث غردقه قلنا، منصوره ده المنصوره مش محافظه. العالميه شيماء ندى. ايوه كسبت ايه بقى؟ بص عشان تعرفوا بس عشان تعرفوا المصداقيه بتاعتنا، زميله واعلاميه وما كسبتش معانا وما عرفتش 20 محافظه من محافظات مصر. بيقول ايه؟ بتقول ايه؟ لا خلاص بقى خلاص بقى كفايه، انت كده خدت اكتر من وقتك يا استاذه شيماء. قلت ايه؟ كل سنه وانت طيبه بمناسبه عيد ميلادك. لا انا قلت اكتر من 20. كل سنه وانت طيبه. على 1000 جنيه. كل سنه وانت طيبه. يومكم خير، كل سنه وانتم طيبين وسنه سعيده عليكم، وتابعوني الاعلاميه شيماء ندى. شكرا يا استاذه، شكرا.